قول له ها. قول له ازيك يا سي. يلا اتكلم يلا. ازيك يا سي. قول له وش شوف في البحر. شايفه اها. شوف. اها. بص يا احمد. شوف. بص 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 بص. هو مش احنا كنا هنا؟ ها؟ مش احنا كنا هنا؟ ده كنت هناك. ها؟ هناك يا عم. بص يلا ها. ها؟ ايه رايك؟ ها؟ حلوة؟ مية مية؟ يلا عمك سيد بص عمل الصح. ازيك يا فوكس؟ شوف يلا. ها؟ شوف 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 شوف. ها ايه رايك؟ قول له يا جابر يلا انا في البحر. قول له قول له قول له يلا يا كلم. جابر قول له يلا انا في البحر. في البحر. قول له عبد الناصر سلم على عبد الناصر. ها؟ يلا ها. قول له عبد الناصر في الميه اهو. بس يلا قول له ها. يلا في المي. قول له في البحر اهو. في البحر. يلا. شوف بص بص ليه يا عم محمد؟ ها. خش كده؟ ها. يلا خلاص يلا. عمك السيد الغواص. شوف. بابا ها. بس اي غازل. بابا ايه رايك؟ واحد يا عم كلب انا بسوق يشيل كيلو ولا حاجه. لا والله فين. رجعت خصله زي الزفت والطين اليومين دول. بيحمل كلاب. اي والله بقى وحموها بشمب ولو مراته مش هيديك في الشمب ب 2 جنيه عمها بيه. الله يه. يا والله. ها بص كده. ها. ها ايه رايك؟ عمرك شفت عيل اسماعيل مهدي اللي استحموا بشامبو؟ اسماعيل مهدي مين؟ المهدي نبيل. سامح وخالد ومحمد. عمرك شفتهم بيستحموا بشامبو؟ لا. بيحموا الكلاب بشامبو. بص يا احمد ها. يس قول له ازيك يا عبد الناصر. ازيك يا عبد الناصر. عامل ايه يا سي؟ ها. يلا الحمد لله بالسلامة.